ديالي مساء الخير، كيف نتوما؟ بخير، مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ نحبكم تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة مهمة نهضركم على يعني واحد النقطه. كتدخلوا عندي الخاص، وصال بغينا النمره. هي اصلا يعني ملي كتدخل لل page كتطلع لك النمره، كاينه خاصة بالاشهارات. هي هذه هي البنات، يعني النمرة هذه عندي فيها الاشهارات، فيها الواتساب، فيها حتى المكالمه، ولكن انا ما كنقدرش نجاوب على كل شيء حيتاش كاين اللي كيعجبو يتفلى، كاين بزاف ديال الحاجات، كاين اللي خصو غير الهضره. المهم بزاف. انا مرحبا على الناس كاملين، مرحبا على الراس والعين، ولكن يعني ما نكونش يعني دائما شاده غير التليفون. يعني عندي مسؤوليه، عندي العيال، يعني عندي الخدمه، خدمة في اليوتيوب. مهم انا كنقبض لك السويعه التليفون هيدا في يدي، والا صافي يعني كنقبطو وكنحطو. الا ما جاوبتك شي خلي ال message ديالك. يعني انا ملي كنكون جالسة هيدا، انا الصراحة فوقاش كنقرا الميساجات بزاف هي في الليل، كنقراهم ليك الوحدة حتى لثلاثة عاد ما كنقدرش الصراحة نجاوب على كلشي. بحال دابا اخرى كتدخل message، شحال كنعدل الاشهارات، صيفط message في الخاص ياك، ولا صوني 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 صوني، صيفط message انا غنجاوبك. يعني انا من عاد كتب انت message شنو باغا، كتب لي السلام اختي وصال لاباس بخير، ولا المهم كتب السلام وصال بعدا ياك، سلام وصال انا بغيت الحاجة فلانيه، ولا انا باغا تعمل معاي ولا باغا تخدم لي اشهار، فهمتي؟ يعني كاين اللي كيبقى كيصوني وما مكتب لا السلام حتى شي حاجه، غير كيصوني باش نعرفك بانك انت باغية خدمه، ما نعرفكش. يعني بزاف ديال الحاجات. كاين اللي كنقول صافي كتصوني كنقول الو، اما كيبقى كيعاير ولا كيزبل ولا كيقول الهضرة اللي ما كيتقالوش، كل واحد شنو كيقول. لا داك الشيء انا كنفضل خلوا لي message، يعني الناس اللي مهتمين بالخدمة واللي باغيين يخدموا خلي لي message في الواتساب وقول لي شمن projet عندك وانا غنجاوبك وغنقول لك الثمن، صافي ساهله. وفي انستغرام صراحة ما نقدرش نجاوب في ال privé بزاف، تبارك الله message ديال ال privé راهم بزاف. المهم الكبيدات ديالي كما كتشوفوا ال pack ديال شيماء ديال الساتن عرفتم. شيماء البنات عندها اختصاص يعني في الخياطه، يعني حاجة اللي كتخيطوا بيدها وكتجيب يعني شي حاجة يعني من برا، ما عندهاش السلعة ديال المغرب ابدا، غير السلعة ديال برا، ولكن كتخيط شي حاجة بيدها اللي هما يعني هيدا الحوايج ديال الملابس الداخليه، داكشي كيحمق البنات، داكشي فين وصل العرايس. شوفوا العرايس اللي باغا تهلا في راسها كما كتشوفوا هذه هي ال page ديال شيماء. شيماء البنات الجاره ديالي هنايا في مرتين، الجاره ديالنا وتبارك الله عليها، خدامه على راسها وعندها هادشي كيحمق. شوفوا هاد البيجامه ديال البنات فن البنات، واعرة هاد البيجامه. جبرتوني مسكينه جالسة وحتى جابتها لي، والله الا كتحمق في الكحل. هادو البنات ديال برا البيجامات عندها كاينين طوالين كاينين قصارين، كل واحد وشنو كيبغي، ولكن انا غنحط لكم ال page ديالها ودخلوا تشوفوا التحف اللي كتعدل البنات. عندها التحف العريسات اللي التحف العريسات اللي مقبلين على الزواج، اللي بغاو يتهلاو في راسهم. هانتوما كيجي السروال ديالها، هذه البيجامه كيجي السروال ديالها واسع مزيونه البنات. هي قصيرة شوية يعني ما نقدرش يعني نبينها معاكم باش لبسه انا، بحال دابا خصني نلبسها ويكون لابسه الكمبوش. هانتوما يعني هذه البيجامه ديال الدار كتحمق البنات. شوفوا les détails ديالها، عندها هنايا هاد الدونطيل من هنا، الزضيفات فن البنات واعره، وعندها هذه من هنا في اليدي، والثوب ديالها كيحمق البنات كيحمق، عرفتوا رطوبة فيه فنيونه. كنقول لها شكرا بزاف، الله يسهل عليك يا ربي يا الحبيب. انا نحط لكم البنات انستغرام ديالها ودخلوا عندها، ما شاء الله عندها داكشي كيحمق. ايوا جبرت اختكم دابا لا تغدات وجالسين، ان شاء الله حيت عندي شوية ديال الشغل هالعشيه، ان شاء الله بس غنشاركو معاكم ساعة تشوفوه، ما عرفتش واش تشوفوه غدا بعدو. المهم عندي شوية ديال الشغل، حتى نسالي. هو هادشي اللي الكبيدات ديالي كيف نتوما؟ بخير مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ عرفتوني دابا جبرتو عندي واحد العراطه. ايوا كنت غنلبس لي هذا القفيطن هذا، وانا كنتفكر بانكم في العرس كاملكم كنتو كتسولوني عليه. كما كتشوفوا كاين اللي بان له بانه صحاب القفطان على جوج، هو لا وعي قفيطن واحد، ولكن فيه الخدمة متقونه كتحمق البنات. شوفوا عنده هنا المسلول من هنا، وهاد الشبيكه حتى هي مطروزه يعني بالحرير الحور ولا بالسقلي الحور عفوا. شوفوا الطريزات ما شاء الله، شوفوا الخدمة ديالو ديال العنق كيفاش نهي مجا. حتى هنا عندنا المسلول عاوتاني. هنايا كيبقى الاختيار ديالكم، كاين اللي كتبغي تعدلو على جوج يتغلق من هنا، وكاين اللي كتبغي تخلي، ولكن انا كنفضل يبقى هيدا. عرفتو كيحمق البنات، قفطان فنيون البنات، زعما ما شاء الله عليه. عرفتوا كيفاش جا في اللبسه. اللوينات، خطروا اللون اللي بغيت. وها انتم لبس كيجاني يا اختي ال rose، انا عارفاكم عجبكم. ها انتم عملت له هذا ال chaîne هذا الصراحة ال chaîne اللي عندي يعني في نفس القفطان اللي شريته صوروا في العرس، دورت عليه ما جبرته، نتلف لي مع الحوايج حتى للنهار تسالينا العرس وكل شيء وجبرته بانه عندي مع الحوايج. هذاك الشيء واش ما كنتش لبستو معاه في العرس. ايوا دابا عمي جيت لينا لتطوان صراحة صحابي عدلته في الصاك، انا في عوض ما نعدل ال chaîne ديالي يعني بحال الحزام فوتوكوبي ديال المجدول، ولكن تاخذ جبت هذا اللي هو مفتوح، لكن معليش ماشي مشكل. ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي في اللبسه. المجدول كنعدلو على جوج وكندورو صافي وكنخليه مطلوق. ها نتوما كنخليه هذا مطلوق، شوفوا كيفاش كيجي. بلاتي عملت عوجه انا اختكم عوجات وعوجات يا لاله. ايوا دابا عرفتوا عندي واحد العشاء، ايوا قلت عند نتعشى هيدا.